الزهر ما الحقيقة ما نستعرفش بيه 100%. انا نستعرف بحاجتين في الحياه، حتى في حياتي الخاصه، la volonté وتحب الحاجة اللي ماشي، خاطر انا نرى في روحي ميزون نجم نعمل حاجة كبيره، نجم نهار نولي manager ان شاء الله. هذا ال but قاعد نخدم عليه باش نولي responsable. أنا مراد عابدي، عمري 29 سنة، نخدم conseiller client في ميتزو. أنا أول مرة كي دخلت كنت نحكي الحقيقة مع franchement كنت خايف شوي. هي عائلة كبيرة قبل ما تكون société، تلقى الناس الكل تكلمك، الناس الكل تفرح بيك، تلقى فما équipe كبيرة واقفة وراك تقول لك ما تخافش، راك tu es capable، راك تنجم تعمل اكثر من هكا، راك باهي، راك تبع. donc du coup تحس روحك بين عباد تعرفهم عندك برشا. هذا في اول نهار كي دخلت لهنا ما لقيتهاش مش juste باش تاخذ شهرية وهكا، قاعد تحس روحك عنصر فعال في شركة كبيره. les formateurs ou bien les managers يعطيك الفرصة باش تخدم في باش تحب تقدم. personnellement كل يوم نشوف في ميتزو حاجة جديدة وديما ما خير، ديما تحس روحك تتقدم، وهذيك الحاجة اللي لوج عليها انا في حياتي، اني نتقدم في الخدمه، اني كي نعطي نلقى روحي قاعد نطلع. و effectivement الحمد لله اليوم بعد 7 شهور طلعت بيقلا. انا بعثت ال CV بتاعي نهار الخميس عشية، قعدت presque ساعة نعمل في قهوه، طلبوني قالت لي مسيو مراد عندك entretien téléphonique. du coup عديت l'entretien téléphonique، قالت لي تنجمش تجي غدوه تعدي entretien physique. جيت 9 تاع الصباح عديت l'entretien physique، قالت لي الجمعة الجاية تجيب لنا الورقة هذوما وتجي باش تبدا ال formation تاعك. خدمت خدمة قبل ما قعدتش برشا، هذه خدمة قعدت 7 شهور وقاعد نغزر الحاجات اخرين، قاعد نخدم الحاجات اخرين. فما les challenges، فما l'ambiance، فما théâtre. déjà شفتوني بكري كنت نعمل théâtre، انا نحب المسرح و j'ai participé اول واحد في l'équipe، خاطر المسرح يعطيك ثقة في النفس اولا، ثاني حاجة يعلمك كيفاش تعطي ثقة في روحك باش تقنع انسان، خاطر كي تثق انت في روحك راهو impossible client ما يثقش فيك. خاطر l'essentiel اول حاجة قبل ما توصل المعلومة للانسان لازم انت تكون فاهم وواثق من روحك اللي انت توصلها. اليوم نقول انا مراد عبدي je suis capable. حاجة في الدنيا لازم تكون تثق في روحك، يبدا عندك la volonté. شعاري في الحياة la volonté. فما équipe football للولاد، فما challenge تخلي كل يوم تربح فلوس. انا déjà المرة الاولى حسيت روحي نحلم، يوميا قاعد نربح بالحق. ال challenge عملوه 3 ايام، 3 ايام ورا بعضهم ربحت انا. المفيد الواحد يكون عنده ال volonté باش يربح، لازم تقول لازمني نخدم ولازمني نكون عنصر فعال. بلغتنا نحن لازمني اسمي يبان في الشركة. انا كنت ماخذ فكرة في حياتي من عرس لما خدمة قارة ودخلت الميتزو، بالحق نحكي معاك sérieusement كفكرة موجودة في العرس. ميتزو تبدل لك الفكرة انك باش تخدم juste باش تاخذ salaire وقاعد في الدار و juste تهز appel و centre d'appel، تعطيك حياة اخرى. تبدا انت تقول زعما انا نولي manager، يقول لك بالسيف عليك تولي manager. انت مش تولي manager، يقول لك انا متاكد. en fait يعطيك ثقة في روحك اكثر من الثقة اللي ماخذها في نفسك. في ميتزو حتى الناس قبل قال اضحك في وجهي ما تعطينيش على الوجه. انا نحب الناس تضحك في وجهي الصباح. انا ننصح اي en fait اللي في عمري انا génération تاعي والا الاقل من، خاطر بالحق راهو نظرتنا ال centre d'appel تو تغير. قبل بالك انا ما نعرفش، قبل ما عنديش فكرة، تو نرى اللي centre d'appel نحكي على ميتزو، خاطر انا جربت في ميتزو. ميتزو بالحق راهي تستحق انك تضحي وتجي essayer و vous êtes les bienvenus.